أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الرحمن علم القرآن سبحان الله. ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. سبحان
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم العمين. Imam dost.